رحيم ارحمنا، يا كريم أكرمنا، يا من لا شفاء إلا شفاؤك اشف مرضانا. أذهب الباس رب الناس، أذهب الباس رب الناس، أذهب الباس رب الناس. اشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. ربنا الذي في السماء تقدس اسمك، أمرك في السماء والأرض، كما رحمتك في السماء أنزل رحمتك على الأرض. اغفر لنا حوبنا وخطايانا، اغفر لنا حوبنا وخطايانا، اغفر لنا حوبنا وخطايانا. أنت رب الطيبين، أنت رب الطيبين. أنزل على أوجاعنا وأسقامنا رحمة من رحمتك وشفاء من شفائك. اللهم لا تعذبنا بذنوبنا، اللهم لا تعذبنا بذنوبنا، اللهم لا تعذبنا بذنوبنا ولا تؤاخذنا بعيوبنا. نعوذ بك من الذنوب التي تسلب النعم، نعوذ بك من الذنوب التي تجلب النقم. اللهم ارفع البلاء عن الحرمين الشريفين عاجلا غير آجل، ولا تحرمنا الطواف بكعبتك ولا الصلاة في روضة نبيك. اللهم لا تحرمنا الطواف بكعبتك ولا الصلاة في روضة نبيك. اللهم لا تحرمنا الطواف بكعبتك ولا الصلاة في روضة نبيك. لا تحرمنا من الجمع والجماعات، لا تحرمنا من أداء الصلوات. اللهم لا تحرمنا من الاجتماع للصلوات، اللهم لا تحرمنا من الاجتماع للصلوات. اللهم إن نبيك علمنا أن نفزع عند الشدائد إلى الصلاة لك، فنعوذ بك أن نحرم من الصلاة لك، ونعوذ بك أن نحرم من الاجتماع في بيوتك. لا تطردنا من بيوتك يا رب، لا تطردنا من بيوتك يا رب. اللهم إنا أنخنا مطايانا ببابك ووقفنا متضرعين في رحابك، فلا تطردنا عن جنابك. اللهم لا تطردنا عن جنابك، اللهم لا تطردنا عن جنابك. اللهم اجعل هذا الوباء تذكيرا للعصاة والمذنبين، واجعله ردعا للظالمين والمتجبرين، واجعله حسرة على الكافرين والمنافقين. اللهم وأنج المستضعفين، وفك أسر المأسورين، وارحم ضعفنا يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.